السلام عليكم اخواني اخواتي، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. حنا دابا كنتواجدوا في هذه الشقة ديال الرهين بمدينة الدار البيضاء. الشقة جات في اقامه نجمه سيدي مومن قرب محطة الترامواي النسيم. شاهدوا معايا الفيديو حتى الاخير باش تستافدوا من جميع المعلومات. الشقة جات في موقع زوين، جات قريبه من كل شيء، المدارس، السوق، محلات تجارية، كل شيء قريب لكم، طوبيس، طاكسيات. ثمن الرهين 6,001,000 درهم الشهر. كما كتشاهدوا معايا الشقة تبارك الله راه مصلوحه. وبالنسبة للناس اللي بغاو الشقة الثمن ديال الكرا يكون هابط بزاف، راه عندي شقه اخرى للرهين كاينه في اقامه باب اناسي 9,500,000 درهم الشهر. ما عنديش الفيديو ديالها، اللي بغى يشوف هذه ديال باب اناسي يجي يشوفها مباشرة. هذا الفيديو ديال الشقة ديال 6,001,000 درهم اللي كاينه في النجمة، هذا هو الفيديو ديالها. وبالنسبة للناس اللي بغاو الشقة قليل الكراء هنا في اناسي راه متوفر عندنا الشقة قليل الكراء، وحتى بالنسبة للناس اللي بغاو يشريو راه متوفر عندنا الشقة قليل البيع باثمنه مناسبة. عندي شقه للبيع كاينه في اليونس قرب محطة ترامواي النسيم. الشقة جات في الطابق الاول، الثمن ديالها 32 مليون وقابله للتفاوض. راه حطيت لكم الفيديو ديالها، غير قلبوا في القناة ديالي غتلقاو الفيديو ديال هاك الشقة اللي قلت لكم البيع، او تواصلوا معايا في واتساب ونصيفط لكم الفيديو ديالها. المهم بالنسبة للناس اللي عندهم الشقة ديالهم بغاو يبيعوها او يكريوها يتواصلوا معنا في واتساب باش يعطونا المعلومات ويصيفطوا لنا الفيديو ديال الشقة ديالهم باش نخدموا لكم عليها، وغادي نقضيو لكم غرض في اقرب وقت ممكن ان شاء الله. ما نساوش ديروا متابعه باش دائما ان شاء الله يبقى يوصلكم الجديد، وبغيتكم تبارطاجيو لي هذا الفيديو مع الاصدقاء والعائلات ديالكم باش هاد يتعرفوا على القناة ديالنا وباش يلقاو هذاك الشيء علاش كيقلبوا، بغاو يكريو بغاو يشريو. ومتوفر عندي حتى شقه للبيع كاينه في مدينة الدار البيضاء الازهر شارع المغرب العربي. عندي الشقة للبيع بثمن مناسب، تما المساحة ديالها 84 متر وثمن البيع 46 مليون وقابله للتفاوض.